د دې نه بعض خپل دې پروګرام دیم نشست آغاز کوما زمل تمیز سما خپل ګران مېلمه قاری سید الرحمن الشهاد صاحب په خدمت کې هغوی دې مایک ته تشریف راوړي او استاد په مخ کې تلاوت تنزیل پیش کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو العرش الكريم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا
صدق الله